السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله هاد la vidéo نلقاكم كاملين في احسن الاحوال. اليوم خياتي جبت لكم هاد الوصفة هديه صيفية بامتياز، تليق بزاف هاد الايامات تاع السخانه. ما نحبوش نوقفوا بزاف في الكوزينة من باش نيفيتيو هذاك السخانه وكامل في الكوزينة. هديه ماشي حاجة لي صعيبة ولا وكامل، en plus بنينه بنينه بنينه. واش نقول لكم، شخصيا حنا عجبتهم كامل افراد العائلة كاع عجبتهم هاد الوصفة هذه. هذه خياتي ما فيها sauce fromagère، ما فيها بيشاميل، ما فيها حتى حاجة، فيها غير فيها الصوص حمراء وفرماج من الفوق. voilà، شري ب20,000 تاع ال poulet blanc تاع الدجاج، ارحيه في الدار وديري شوية درتري عليه من الفوق. شوفوا تبعيني برك على الوصفة بلا ما نحرق لك المراحل. نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شوفي، جيبي هكذا ثلاث حبات طوماطيش سكرفجيهم، حبه بصل قطعيها les petits dés، شوية زيتون ارحيه، زيتون هذاك الاخضر ديال مايوتي ارحيه. قلت لكم 20,000 تاع ال poulet وكيلو ولا 2 كيلو بطاطا، ça dépend افراد العائلة تاعك. البطاطا قطعيها les petits dés وقليها وخليها de côté. حطي زوج مقلات هكذايا تسمى en même temps طيبي منا ومنا. هنايا هذه المقله هذه اللي منا درت فيها حبيبه تاع بصل قطعتها هكذا مربعات كبار، والمقله الاخرى درت فيها قلت لكم ثلاثة حبات طوماطيش سكرفجتهم ودرتهم في المقله الاخرى. طيبت قلت لكم les frites هي الاولى نحيتها من الطريق. voilà، ومن بعد ديك راني بديت لهنايا ومن بعد بديت نمونطي برك، هذا ما كان. voilà خياتي، قلت لكم لهنايا درت ثلاث حبات طوماطيش سكرفجتهم، ما استعملتش كامل اليوم l'hachoir، درت غير هكذاك برك. قلت لكم سكرفجتهم تاني، نحبها كي تكون مسكرفجه تجي تاني بنينه على تكون كي نرحيها في l'hachoir. هنا خياتي درت عليها مغرفه تاع طوماطيش conserve، درت هكذايا وحرحرت هكذاك مع الزيت. قلت لكم درت الزيت هي الاولى في المقله، شوية زيت منا شوية زيت منا، عينكم ميزانكم، à peu près ربع فنجان تاع الزيت. voilà خياتي، au même temps منا راني نحرك منا راني نحرك، درت كيما راكم تشوفوا درت مغرفه منا مغرفه منايا. الاخرى درت لها تسمك الا خفتو نقصوا للفرنو. هنايا خياتي درت هذاك la sauce تاع الطرشي الاحمر، الا ما عندكمش وش عليه ما ديروش normal. انا دائما خياتي راكم والفتوني، انا طيابي دائما ما يخطينيش في الدار هذا الطرشي هذا الاحمر، يبنن بزاف les sauces rouges. هنا عندي الثوم à peu près دير 3 سنينات منايا و3 سنينات منايا. voilà خياتي، هنايا هذا البصل هذا حندير فيه ال poulet haché، ومن هيكا راح ندير sauce tomate. قلت لكم درت عليه تسمى ديك طوماطيش conserve، ودرت عليه واسمو تاع الطرشي هذاك مرحي، الطرشي الاحمر. هنايا خياتي شوفوا les épices اللي هما العكري، الملح، فلفل الكحل، شوية قرفه وشوية زعيتره مرحيه وشوية الرند مرحي. sauce tomate دائما تحب الزعيتره وتحب الرند. انا خياتي دائما نشريهم، ما عندكش مرحيين شري وريقه رند. قلت لكم ديري وريقه رند ووريقه تاع زعيتره. لازم sauce rouge تاع les pizzas تاع هكذايا ديري بيهم شطيطحه كامل يجوا فيهم بالزعيتره والرند. voilà خياتي، هذاك واش درت فيها la sauce tomate. هنايا خياتي راني درت ال poulet، قلت لكم شري غير 20 mille هكذاك تاع ال blanc تاع الدجاج، غسليه مليح بالماء والقارص والخل والملح، خليهم un bon moment، ومن بعد ديك شلي الدجاج تاعك ارحيه. voilà خياتي، وديري في المقله. de préférence ما تشروش هذاك poulet haché ولا dinde hachée، غير évitez. الدجاج لازم يتغسل، لازم يتعقم. voilà خياتي، دوكا انايا راني la sauce tomate اللي راهي طيب، درت لها كلش خلاص، ما نزيدو لهاش la sauce tomate، مازال نزيدو لها غير الماء. ولا هنايا هذا ال poulet haché راهو de temps en temps تقلبيه، ما تغفليش عليه parce que يتبركس لك، يدير لك شغل يدير هكذا des boules كبار. هي لازم تقعدي كل دقيقة تقلبي فيه. هذيك la sauce tomate خليتها هكذاك غير à petit feu. ومن بعد شوفوا خياتي، لا راكم من محبات زعما تكون المرقه تاعكم الكغاتان تاعكم يكون مشرب مليح مشمخ ب la sauce tomate، ديروا كاس تاع الماء. حبيتو ديروه ماشي مشمخ بزاف كيما انايا درتو شوية ناشف، ديروا عليه نص كاس تاع الماء. voilà خياتي، انا درت عليه نص كاس تاع الماء. حبيتو نتوما يجي bien مشمخ الاخر، البطاطا تاعكم تجي مشربه هكذاك ب la sauce rouge، ديروا كاس تاع الماء، خليه يزيد 10 دقائق ربع ساعة وطفيلو. voilà خياتي، هنا la sauce راهي واجدة خلاص، دوكا نخليها نزلها غير 10 دقائق ونطفي لها. voilà هنايا خياتي، شوفوا هنايا ال poulet هنايا راهو تسمى دخلو طياب. واش ندير له؟ ندير له الملح، فلفل الكحل، القرفه، زنجبيل، هذا ما كان. وندير عليه الزيتون، les épices قلت لكم، هذا ما كان. ونزيد عليه كمشه هكذا تاع الزيتون خضر dénoyauté. هنا نوصيكم خواتاتي، بالكو الملح، parce que علاش؟ البطاطا مقلية راهي ملحه، la sauce tomate فيها الملح، دائما ديروا une pincée تاع الملح ماشي حاجه. ولا هنا هذا ال poulet راهو فيه déjà الدجاج، هو يجي شوية فيه ملوحيه، ما راهوش مسوس كامل، والزيتون يجي شوية مالح. صافي، زيدوا شوية ملح مع la sauce مع الاخر، يجي سوا سوا مع الفرomاج نديرو من الفوق، فهمتوا؟ صافي، ديروا غير نص مغرفه صغيرة تاع القهوه، كون فاهمين. voilà خياتي، هنا الدجاج قريب وجد. هنايا la sauce tomate راهي خلاص، راهي وجدت لي. دوكا ديكا نروحو نمونطيو. جيبي هكذا un plat اللي يدخل في الكوشه، ديري فيه les frites تاوعك. انا درتها كيلو ورطل تاع بطاطا قليتهم، voilà، درتهم هكذاك les petits dés كامل. دوك هذيك واش ندير؟ نشمخها غير شوية هنايا la sauce tomate. كيما قلت لكم هنايا، شوفوا كل واحد واش يحب، قال لك كل واش يعجبك ولبس واش يعجب الناس. نتوما واش حبيتو؟ تحبوها مشربه؟ قلت لكم ديروا كاس تاع الماء باش تجيكم شوية la sauce شوية زياده. حبيتو ديروها كيما حنايا هكذايا، حنا حبينا اليوم حبينا ناكلو حاجة ناشفه، ما حبيناش نديروها يعني فيها بزاف la sauce. كل واحد واش يحب. حنا يحبوا هكذاك les frites، يحبوا يستبنوها les frites، يحبوا يستبنوها، ما يحبوش بزاف تجي فيها بزاف la sauce. و même ال poulet haché يقول لك ما ديريش فيه بزاف la sauce باش هذاك ال poulet يبقى فيه البنه هكذا كيما قليتيه، يقولوا لي شغل فيه بنه البوراك، فهمتوا؟ وانتم واش حبيتوا؟ حبيتوا خلطوا كلش مع بعضو، مع ديروا فروماج فوقو لكم. انا بريت لكم la base، وانتم كل وحده واش تحب. حبيتوا تخلطوا كلش ب la sauce tomate، تحطوهم في سنيوه وديروا فيهم فروماج، حبيتوا ديروا هكذا، حبيتوا ديروا بزاف الماء وتسمى ديروا كاس تاع الماء، ماشي شرورو، ماشي بزاف بزاف. الا حبيتوا ديروا كاس تاع الماء شوية تشمخ لكم شوية هذيك البطاطا. كما قلت لكم نتوما حرين، كل واحد واش. هنايا هذا ال plat هذا جا شوية ناشف، mais صح كما نقولوا حرية المذاق، كل واحد كيفاش يحب يتذوق، كل واحد كيفاش يحب ياكل. voilà خياتي، دوكا قلت لكم درت الاولانيه، درت البطاطا شمختها غير شوية هكذاك ب la sauce، ومن بعد درت فيها هذيك الطبقة تاع ال poulet هذاك اللي طيبناه بالزيتون وكامل. تعرفوا يجي فيه واحد البنه، واش نقول لكم خياتي، ما درت له لا فروماج لا والو وجا بنين. دوكا درت عليه شوية هكذا تاني هذا ال poulet، درت عليه شوية la sauce كما راكم تشوفوا، ما جاش مشرب هكذا بزاف شويه، ودرت عليه ماذا؟ درت عليه الفروماج هكذاك من الفوق، الفروماج يزيد يذوب عليه من الفوق. الوصفة هذه تجي شوية ناشفه، تليق مع زعما كي درتي كاش حاجه، كاش bouillon ولا شوربة ولا هكذا تما فوق الطابله، ولا حبيتو مع شلايد، شلاضه ورق، شلاضه فلفل. voilà خياتي، وحبيتو تاكلوه وحده، كل واحد كيما يحب. حنا خياتي للامان تعرفوا يشبع، اللي تسقيلو طبسي هكذاك يشبع، يقول لك خلاص ما نزيد والو، ما نزيد حتى حاجة معاه. En plus جا بنين، عجبهم كامل. وكما قلت لكم خياتي، اللي يحب مشرب يديرو. انا ما درت la sauce béchamel، كنت مزروبه خياتي ودرتو، واش نقول لكم، جا عسل، عجبهم كامل. de toute façon كل واحد والمذاق تاعو، بصح اللي محبات الحاجة اللي تكون ناشفة شويه، تستبني les frites، تستبني la sauce وحدها، تستبني هذاك ال poulet وحده، كل حاجة وحدها. هنا خياتي درتو في الكوشة à peu près 10 دقائق، عاود خرجتو، شعلتلو غير من الفوق، من التحت حبيتو تشعلو، الا حبيتو تشعلو شعلو غير à petit feu وشعلو من الفوق يعني قاوي، يقعد لك هكذاك 10 دقائق وخرجيه. هنا الطبق تاعنا راهو واجد خياتي، تشوفوا هكذاك الفروماج داك دايب، ما تخلوش حتى يتحرق الفروماج باش يقعد فيه البنه تاعو. voilà خياتي، وسقي كيما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا malgré ما درتش بزاف la sauce، بصح البطاطا تشمخت، كي هكذاك شعلت الكوشة وكامل، هبط هذاك الاخر، هذاك la sauce tomate هبطت شوية على البطاطا وتشمخت شوية البطاطا وجات بنينه. ال poulet هذاك وحده بنته وحدها، البطاطا بنتها وحدها، la sauce بنتها وحدها. voilà خياتي، هذا هو الطبق اللي درتو النهار اليوم. نتمنى يعجبكم خياتي، وإلا عجبكم فضلا وليس امرا like، اشتراك، commentaire. هنا نوصل معكم الى نهاية هذا الفيديو هذا، ما بقى لي غير نقول لكم خياتي نخليكم على خير ودمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامه.